كانت في قبيلتين، قبيلة الهوتو وقبيلة التوتسي. هالقبيلتين هذه الأغلبية كانت الهوتو. في 1959 كانت رواندا تحت الاحتلال، وخلال هذيك السنوات التوتسي كانوا يرفعونهم لأنهم كانوا أذكياء بشكل عام، كانوا يرفعونهم ويمسكونهم أماكن إدارية في الحكومة. الهوتو ما كان يعجبهم الشيء هذا، كانوا يقولون ليه التوتسي هم اللي ياخذون كل شيء وحنا ما ناخذ شيء. ومن هنا بدأت شرارة الحقد. الاستعمار اللي صار هنا، الاستعمار الأوروبي اللي صار هنا في رواندا، بنى كمية حقد بين التوتسي وبين الهوتو، حتى أنهم دخلوا العرق، التفرقة العنصرية في الآيدي حقهم. يقول لك والله أنت هوتو أنت المفروض تمسك كذا، أنت توتسي أنتم كذا، أنت المفروض تمسكون كذا. قبلها كانوا عايشين كلهم بسلام، ما عندهم فكرة أصلا وش العنصرية، ما كانوا يدرون وش يعني أنا توتسي ولا أنا هوتو، وش الفرق بيننا، ما كان عندهم الشيء هذا. بس من بعد 1959 بدأت التفرقة. كلنا نعرف المثل اللي يقول فرق تسد. في الاحتلال يوم جاء من بلجيكا فهم بدأوا الشعلة حقت العنصرية، وبدأوا يفرقون بين التوتسي وبين الهوتو، لدرجة انه حتى المدارس الأطفال كانوا يقعدون التوتسي في مكان والهوتو في المكان الثاني. كان في بعض الناس من كبار الشخصيات في الدولة كانوا من قبيلة الهوتو، وكانوا ناس عنصريين بشكل غير طبيعي. كان الرئيس السابق لرواندا يحاول انه يبني السلام بين التوتسي وبين الهوتو، فراح يوم من الايام سووا معاهدة سلام عشان يوقفون العنف بين التوتسي وبين الهوتو. وهو راجع في الطيارة ضربوا الطيارة وقتلوه. الحطام حق الطيارة لسه موجود الى الان، ومو بعارفين من اللي قتل او من اللي ضرب الطائرة حقت الرئيس. من بعدها اليوم الثاني بدأت المجزرة الجماعية، الهوتو ضد التوتسي. كانت الحكومة من قبيلة هوتو. الحكومة زرعت العنصرية بشتى أنواعها عن طريق الراديو، التلفزيون، الجرايد، حتى كاريكاتيراتهم كانت كلها ضد التوتسي. فكانوا يكرهون التوتسي بشكل غير طبيعي، حتى أن الزوج كان مثلا يقتل الزوجة والصديق يقتل صديقه بس عشان من التوتسي. وهم قبل كانوا عايشين مع بعض ويأكلون مع بعض ويشربون مع بعض. حتى الجيران كانوا الميليشيات تجي وتسألهم تقول لهم وين حقين التوتسي، فيقول لك والله حق التوتسي هذا بيته، ولا واحد متخبي هنا ولا واحد متخبي هنا. لدرجة ان الناس اللي كانوا ياكلون ويشربون مع بعض كل يوم كانوا ياكلون ويشربون مع بعض، بدأوا يروحون ويجيبون الميليشيات ويقول لك والله هذا بيت التوتسي، راح يذبحه. وراي هنا كل صورة ضحايا. من كثر من الحكومة كانت ضد التوتسي، طلعوا قوانين رسمية في الدولة، يقول لك والله أنت يا الهوتو إذا تزوجت من التوتسي فأنت تعتبر خائن، أنت يا الهوتو إذا سويت بزنس مع التوتسي فأنت تعتبر خائن، وهكذا. كثيرين من الناس انقتلوا بشتى أنواع الطرق، منهم اللي انقتل حرقوه هو حي، منهم اللي انقتل بالمسدسات، ومنهم اللي قطعوه بالسكاكين. كانوا يسوون حفرة ويدفنون فيها مئات الأشخاص أحياء يدفنونهم. هذا اللي وراي مقبرة جماعية للناس اللي توفوا، سووا لهم مقبرة جماعية هنا. يقال إن هنا في الميموريال هذا 250 ألف جثة موجودة دافنينهم في المقابر الجماعية. المقابر الجماعية هذه اللي وراي حاطين منها ثلاث أدوار. الدور هذا الدور الثاني يبدأ من هناك ويكمل إلين الجهة الثانية إلين هناك، وفي فوق مريت عليه قبل شوي كامل، وفي تحت في الجدار هذا أسامي الناس اللي توفوا والموجودين في المقابر هذه. إلى يومك هذا في بعض الأماكن لما يحفرون فيها يلقون جثث. كثير من الناس ضاعوا ما كانوا يدرون أصلا وين جثثهم. في بعض الناس اختفوا ما دروا هم أصلا مأسورين ولا مذبوحين ولا وش صار عليهم.
الأمم المتحدة كانوا عارفين عن هالموضوع هذا. جو وش سووا؟ شالوا أغلب الناس اللي شغالين في الأمم المتحدة والناس الأجانب وطلعوهم، والناس الروانديين قالوا لهم بالجراح. كان في دعم كبير جدا من الحكومة الفرنسية لحكومة الهوتو، وإلى يومك هذا الروانديين شايلين على قلوبهم تصرف الحكومة الفرنسية. في عام 2017 الرئيس الفرنسي طلع في التلفزيون واعتذر اعتذار من الحكومة الرواندية على المذبحة الجماعية اللي صارت في رواندا ودعمهم لها. المذبحة هذه ما نجا منها أحد، ما نجا منها حتى الأطفال المساكين الأبرياء، انقتلوا بمئات الآلاف من الأطفال. هم كان هدفهم أنهم يقتلون الأطفال علشان التوتسي ما يكبرون ويقتلون جيل كامل من حقين التوتسي، فكانوا مركزين على الأطفال والإناث. هنا مقابر مفتوحة حاطين عليه قزاز، الحين غطوه جواته، حطوه قماش، أول كان مفتوح على الجثث اللي كانت موجودة هنا. في هذه الكنيسة اللي جنبي هنا وراي حدثت مجزرة من المجازر، كانت واحدة من الأماكن اللي صارت فيها المجزرة هنا. هذه القرية اللي أنا فيها الحين، هذه القرية اللي كانوا ساكنين فيها التوتسي. فجو الجماعة الهوت الميليشيات التوتسي كانوا متخبين في الكنيسة هذه اللي وراي، وجزء منهم كانوا متخبين في المدرسة، وجزء منهم كانوا متخبين في المطبخ هذا اللي في الصورة. حوالي 5000 شخص كان موجود هنا وقتلوهم كلهم خلال يوم واحد. كانوا منهم أطفال وإناث وكبار في السن، كلهم انقتلوا هنا. بالنسبة للأطفال، المدرسة هذه اللي وراي كانوا يودون الأطفال في المدرسة هذه ويذبحونهم بالضرب على الجدار. إلى الحين الآثار موجودة، بس للأسف التصوير مو مسموح جوات الكنيسة وجوات المدرسة. وهذه مقبرة جماعية يدفنون فيها الناس. الجدار اللي وراي هذا فيه تقريبا 1000 شخص موجودة أساميهم من أصل 5000. في التابوت الواحد في 3-4 جثث يحطونهم، كلها توابيت موجودة فوق بعض، وكل تابوت فيه 4-5 جثث حاطين راسينهم مع بعض. في توابيت كثير جوا، ولسه إلى الآن قاعدين يلقون جثث جديدة، كل فترة وفترة يلقون جثث جديدة وجديدة. من هنا النزول، من هذا الدرج النزول تحت، وكلها مقبرة جماعية تحت، كلها توابيت. اليوم الحكومة الرواندية هدفها أنها تسوي الوعي للشعب، الأطفال يدرسونهم ويعلمونهم التاريخ هذا، ويقولون لهم شوفوا التاريخ هذا ما نتج عنه أي شيء، ويزرعون فيهم أن العنصرية هي شيء سيء جدا في أي حدث بشري سابقا. الآن إذا أنت سألت الرواندي أنت توتسي ولا هوتو، يقول لك لا أنا رواندي. العنصرية ما عمرها دخلت في أي شيء إلا شوهته، سواء في الدول، في الحكومات، في العوائل، في المدارس. هذا نتاج عنصرية بين قبيلتين كانوا عايشين في هذا البلد الصغير. قبيلتين عايشين مع بعض، كانوا زي الإخوان، يتزوجون مع بعض. التوتسي يتزوجون من الهوتو والهوتو يتزوجون من التوتسي. كان الموضوع مرة كلهم كانوا حبايب. زرعوا العنصرية فيهم وفضلوا بشكل بسيط قبيلة على الثاني، شوي شوي شوي، وتفاقم الموضوع وأدى إلى هالمذبحة الجماعية اللي نتج عنها أكثر من 1,000,000 شخص خلال 100 يوم. هالإبادة الجماعية كانت من الإبادات التي يشهدها التاريخ إنها كانت شيء سيء مرة في التاريخ البشري الحديث. الشعب تعلم إن العنصرية راح تهد البلد، إن العنصرية راح تقتل الشعب الرواندي. الحين وبعد 25 سنة كل شيء تغير. رواندا تعتبر واحدة من أنظف الدول في أفريقيا، وتعتبر واحدة من أأمن الدول في أفريقيا. السجناء اللي مسكوهم بعدين القتلة كانوا يتكلمون معاهم، كانوا يقولون إحنا ما كنا ندري، كان صار لنا غسيل مخ، نقتل حقين التوتسي وإحنا مقتنعين اقتناع تام إن قتلهم راح يرفع من رواندا إلى الأعلى. للأسف غسيل المخ هذا مو شيء غريب، وإلى الآن غسيل المخ هذا منتشر في أنحاء كبيرة من الدول الإسلامية.